هلا، شلونك؟ هلا هلا، مرحبا. معك مصطفى الحجي. يا اخي، بيمن ذكرتني هسه؟ بيا حال ويا حال مصطفى الحجي؟ هو بشر وتسالنا علي؟ مثلا هو خوش ادمي مصطفى الحجي وتقول له علي وين ما وين؟ هو انسان فاشل، انسان زعطوط، كفيلك على ابو الحسن. يعني انت مصطفى الحجي كاظ هاي مالتك وخابصني وي وي ويو، ما تستحي؟ بدال ما كاظ هاي مالتك، تعال كض سلاحك وروح على الحشيد، روح على الجيش، قاتل. هم ما يخالف، انت مو تقول انا مسيحي؟ على عيني وعلى راسي، انت مسيحي غير، بس يعني مع احتراماتي لاخواننا المسيح، انت فاشل وما محسوب على المسيح. يعني هسه همكم بالمسيحيين يقاتلون، اكو لواء مال المسيح جاي يقاتلون، روحوا يا اخي. كاظ هاي مالتك وخابصنا وي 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 ومصطفى الحجي، ويوم تطلع لي يقول شحتوني من فندق المنصور بالزي العربي. ادري بشرفك، يعني الزي العربي دشداشه وشفقه؟ وين لاقيها يا زي عربي هذا دشداشه وشفقه؟ وبالنسبة للمضغوطين والنفسيات الضعيفه، عيني علقوا. هسه انت تغلط علي من انشر الفيديو، انت ليش تغلط؟ انا جاي احكي على واحد فاشل، فانت اذا تحب الفاشل وتغلط علي فانت هم فاشل. جاي اتابع التعليقات طبعا، وانا ناشره مو الك، ناشر المصطفى الحجي، اقول له بابا عيب واستحي شوية. وبالنسبه لوزير الكهرباء، يابا دط الكهرباء رحمه لابوك. يعني هسه احنا هنا لا كهرباء ولا مي، دطيها لعوائلنا، ترى ما صاير لا بالقران. يعني تطلع بالتلفزيون وتقول ما اعطيك كهرباء يشغلون سخانات بالصيف، يعني نشغل سخانات بالصيف ادرس لك بيها بيض؟ رحمه لوالديك يابا، شنو السالفه؟ شنو القضية؟ ومصطفى الحجي، خل اقوم لك شوية يابا. مصطفى الحجي ويعني داعش الحجي، لك بابا عيب، استحي، كافي والله فضحتنا بيناتنا، الله كافي يابا فضحتنا. مصطفى الحجي يوم تطلع لفندق المنصور وي وي وي، لا يا معود، ماكو هيك حكي. يعني زي العرب بالشفقة، زي العرب بالشفقة ودشداشة. ادري وين انت؟ بالهند بسلامباد بالخرطوم لابس لي شفقة ودشداشة وهاي مالتك صفرة، شنو السالفة؟ وين لقيتها؟ عم وقلت لكم من الاخير، بالنسبة للمضغوطين احكوا علي عمي، محال الاموها بيحكوا علي، بس انا ناشر هذا الفيديو الواحد فاشل، فانت اذا تجي وتحكي علي يعني تعيد مصطفى الحجي فانت هم فاشل مثله يابا. كافي، ما له خلق بعد، كافي يابا، راح يصعد السكر وعساه بحظك وبختك مصطفى الحجي، كافي بالقرآن خبلتنا. اقطع يا ابا، اقطع.